بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته استمهرنا ناي فقهي قصاليو ابتي زحلف غزي اقداسي زخونه ناي امام كمي كون كم زلون مأمومين دماني اقباب كمالو زلوم كسجدوا خلو زبل رئينا نيرنا كل غزي من صلاه الجماعه خسجد زياده اجر خمزلون مودماني ني امام تختيلكا ني امام كي قدمكا ويون معريو خيكدكا ويون أتصبق كخيدون كخا نإمام دا تختل كانت أتسجد كونكا ببزوح أجري خا توزع مو كابتي أبسلات الجماعة كمالا زلو تسوية الصفوف زبل نايسف أقبابو أبزح لفريقنا نيرنا النبي عليه الصلاة والسلام وين ألا تسفون كما تسف الملائكة عند ربها إلهم كم تم ملائكة أبرب زلو أب قدم ربي صفوف كغبرون كلو نساتهم زغبرو أقباب كم زيت غبرو ألا تسفون كما تسف الملائكة عند ربها إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقلنا يا رسول الله وكيف تسف الملائكة عند ربها تم ملائكاسي كما يتسفناتهم أب ربي مسبولهم النبي عليه الصلاة والسلام لهم يتمون الصف الأول ويتراسون في الصف تقدم يزلو مسرع قدم يملؤو ابرسي دماني صبو غيروم مسرع ماستخاخيلوم دو يبلو اذن تسويه الصفوف بخم يوم ائمه امساجدنا خسكودنا خلو استو خبل خلو نزي كله احاديث الرسول عليه الصلاه والسلام زبولون كم دماني كم تم ملائكه اب قدم ربي كوينم صف زغبرو نعون خنماليوم أئمتنا سو الصفوف اندابولو دحبرونا مالتيو إذن تسوية الصفوف كابتي أقداسي مخانو أب صلاة الجماعة كم وين إمام كوينو دسجد أب قدميهم قدمو خمدواتسئن قال نستيتي انتدا إمام كوينا تسجدنا الله ندق نستيوغن كم سبوت قدامي قدمات نقدمي تحلف زي كون انتداني أما أكلن كم تخون دماني زوين كابتي كفل زلو قداي مالتيو كابتي جيغاتات زركب أب صلاة الجماعة صف كيمل أن كله نبينو خينو حادثب أبت صف كسجنن كله لزي صلاة قدوليو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لا صلاة لمنفرد خلف الصف لهم نبينو خينو دسجد سب أب صفوف كل مليئو كيكونن تدا كيمل ان كله بيمان يكون بصقام يكون بوتان نحالون كله نبينو ابتي صفي نولقو خينو دسجد ازي صلاه يبلون يلوم النبي عليه الصلاه والسلام سلازي ازي ناي صلاه الجماعه زي زياده كنفلطون كنمهارون كنزخاخرلون يغبانا مالتي كبرات احوات ودسب ابس الدنيا زي طعنا يغاطمو طعنا كابت عبيت نعماتاتيو الصحه والعافيه كم دماني حمامون ودسب زغاطميو كمون عبيت الله امو دماني ربنا عز وجل امن سجدلو اوانون وقوموا لله قانتين دولكم كسجدلو عزيزو كمون اذا صلاتنا ركوع سجود زلاتا صلاتيا ابزي غزيزي زحمه مسب قيام كغبر دو كبل زي كاله كمون ركوع كغبر زي كيل كمون سجود كغبر زي كيل كمي زبل أقباب كيرو كسجدالو نزبل نعوخ الرئينا نزخ عنو علماء انتا يبلو صلاة أهل الأعذار سبع عذر زخونو كمي أقباب يسجدو أهل الأعذار من يوم عذر دلوهم دبهالو هم المرضى والمسافرون والخائفون الذين لا يتمكنون من أداء الصلاة على الصفة التي يؤديها غير المعذور أهل الأعذار دبهالو أب حمام زلو سب كمو دماني أم مقشا دلو كمو وينا فرح زلو كمتي أب اوان سلام ويدماني أب اوان تعنا
ኮይንካ ትሰግዶ ከምኡ ዓይነት ኣገባብ ክሰግዱ ንዘይክእሉ ከመይ ዓይነት ኣገባብ ክሰግዱ ይኽእሉ ኣብ ሸርዒ እንታይ ይብል ንዝብል ፈቀድ خፈፈ الሻሪዑ عنهم ንሕማም ዘለዎም ሰባት ወይ ሙሳፍር ዝኾነ ሰብ ተኽፊፍ ኣለዋ እዛ ሰላት ብማዕና ረብ الዓለሚን ሙሉእ ብሙሉእ ከምቲ ብጥዕንኡ ዘሎ ሰብ ድሰግዳ ከምኣ ግድን ክሰግዳ ኣይበሃልን እዩ ኣብ ሕማም ዘሎ ሰብ በታ ክእለትካ ይበሃል ከምኡ እውን ገያሻይ እውን እንተደኣ ኮይኑ እተን በዓልቲ 4 ረክዓ ዝነበራ 2 ረክዓ እናገበረ ይሰግደን ማለት እዩ فيصلون حسب استطاعتهم زحمم ሰብ ከምታ ትከኣሎ ገይሩ እዩ ድሰግድ قال الله تعالى ربنا عز وجل وين القرآن انتايلو وما جعل عليكم في الدين من حرج أبزي دين زي أبزي شريعة الإسلام حرج زشجر نجر أي جبر لكم من إلو ربنا عز وجل انتاي تدي شجر حنت نجر ثلاثة عزيز كالك كم أختمت عليك ولا بتعنا خن ولا بزيت عنا يخون ثلاثة بالك ز حرج لكن ربنا عز وجل وهو أرحم الراحمين وما جعل عليكم في الدين من حرج إلو أب سورة الحج كم دماني أب سورة البقرة انتايلو لا يكلف الله نفسا إلا وسعها رب العالمين نحنت نفسي بديت خؤلو أي قددانيو فاتقوا الله ما استطعتم إلو ربنا عز وجل فاتقوا الله ما استطعتم بتاتك عليكم قبوريئكم كبلنا خلو فكلما وجدت المشقة وجد التيسير انت دعا تسقم ترخيبو نتتسقم رب العالمين يسر جيرو لنائيو أفكسو لنائيو إذن كيفية صلاة المريض زحمة مسب كميلو يسجد المريض هو الذي اعتلت صحة بدنه سواء كان ذلك كليا أو جزئيا مالت مريض ويدماني أب حمام زلو ويقلك أب أكالاته خون خيل ويون بمولو أكالاته حمام زلو انتدأ خوينو ويلزم المريض أن يسلي المكتوبة قائما على أي صفة كان بتازلوا دحم مسب انتدأ زخيل كوينو دويلو خسجد اللو ولو على هيئة الراكع لمن بظهره المرض انتدأ بحقوقه حمام الله خوينو قنع كبل ديكل انتدأ خوينو ولا قرب قبيتون كله دويلو خسجد انتدأ خويلو دويلو يسجد مالتيو كقنعي كعلنا له لكن قرب قبيتون كله انتدأ كسجد نبركع قصون قريب خلو كسجد انتدأ دخل كوينو دويلو يسجد ويوين بزخونه نجر تدقفوين دو كبل انتدأ زخل كوينوين دويلو يسجد لأنه هذا تعظيم لله عز وجل لكن كدقف انتدأ كيلو تدقفو يسجد لنا حقوين مخال انتدأ سينو كقنع دنن هلو خلوين كسجد يخيليو دبلنايو النبي عليه الصلاة والسلام إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم إلو انتدأ حد نجر عزيزكم بتاز اتخالتكم كبروا إلهم إذا أمرتكم أمر انتدأ متيو تأزاز انتدأ متيو أب شرعي فأتوا منه ما استطعتم بتاتك على كاقبري زبهال فإن لم يستطع فقاعدا دويلوا ولا تدقفوا نايك علنا له كوفيلو يسجد فإن لم يستطع فعلى جنب تاكوفين ديك انتدأ خوينو بدد كبل زيك انتدأ خوينو بحقوق ديو ويدماني بقونو زدقس انتدأ خوينو نابقون كإلة تليوه نابقون قطو بقونو دكيسو يسجد مالتيو لقوله صلى الله عليه وسلم لعمران بن حسين النبي عليه الصلاة والسلام نعمران بن حسين زتبحال انتاي لمو صلي قائما دوي الكاسقديخا فإن لم تستطع فقاعدا انت دا زيكي الكادماني كوفي الكا فإن لم تستطع فعلى جنب انت دا زيكا الكادماني نقول نخوينكا بقول نخاف على جنب زولو أبصح البخاري ألنا مالتو إذن الحمد لله عبدنا زخبدن لشجر النجر هاي قبرلنان تخونه تاسلات بزخونه يخون قلبخا أأمرخا تفلت انت دا أخوينكا ولا حميم كاديو بتازل الخيا طهارا ديو بتاز كالكا دويل كاديو كوفيل كاديو بقول نخا خوينو ديو أبتا وقت نايسلات كتسجد لك مالتيو
ገለገለ ድኹማት ሰባት ኣለው ሰላት ድሓን ሓሚምካ እንዲኻ ምስ ሓውኻ ተርክበሉ ኢኻ ዝብል እዚ ካብቲ ዓበይቲ ጌጋታት እዩ ትሰግድ ዘለኻ ኣብሽር በታ ዘለኻያ ወላ ኮፍ ኢልካ ትሰገድካ እውን ረቢ ቅበሎ እዩ ተደይክኢልካ ድማ ወላ ብጎኒ ከለኻ ተኽኢልካ ውዱእ ትገብር ኣይከኣልካን ድማ ወላ ተየሞም ጌርካ ስገድ እሞ ከምዚ እንዲ ጠሃራይ እንዲ ድጎድለን ደሎ በታ ትከኣለካ ፅረይ ኣይከኣልካን ድማ በታ ትከኣለካ ስገድ እዚ ኢልና ኢና ነቲ ዝሓመመ ሰብ ናብ ረቢ ንኽቐርብ ኩለማ ሰላት ክሰግድ ከሎ በታ ትከኣሎ አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን ኢሉ ክቐርእ ከሎ ሰላት ዓለ ነቢ ክገብር ከሎ እዚ እውን ንገዛእ ርእሱ ረቢል ዓለሚን ሰበብ ናይ ሽፋእ ይገብረሉ ማለት እዩ ሰላት ኩሉ ኸይር ደልዋ ኣብ ሰላት እዩ ሰላት ዓቢ እዩ ሰላት ኣብ ሓሚምካ ኣብ ሕማም ዘሎ ኣይገድፍን እዩ ሰላት ብጎቦ ኮይኑ ወይ ድማኒ ብሕቁ ደቂሱ ዘሎ ክንቀሳቀስ ዘይክእል እንተደኣ ኮይኑ በታ ዘለዋ እዩ ዝሰግድ ልቡን ኣእምሮኡን ዝፈልጥ እንተደኣ ኮይኑ በታ ትከኣሎ አንታ ተየሞም ከግብሩኻ እውን እንተደኣ ዘይክኢሎም እውን በታ ዘለኻያ ሰብሲኢንካ ማይ ዘቐብለካ ሰብሲኢንካ ተየሞም ዘግብረካ በታ ዘለኻያ ረቢል ዓለሚን ፈተቁላህ መስተጣዕቱም ያ ረብ ኣነ ጠሃራ ክገብር ብጥዕናይ ከለኹ ጠሃራ ይገብር ነይረ ብጥዕናይ ከለኹ ውዱእ ገብር ነይረ ሕጂ ግን ኣይከኣልኩን ያ ረብ ረቢል ዓለሚን ድማ ኩነታት ናትካ ይድፈልጥ በታ ዘለኻያ ክትሰግድ ዘለካ ማለት እዩ ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام ንዑምራን ኢብኑ ሁሴን ደው ኢልካ ስገድ ኢሎሞ እንተዳ ዘይክኢልካ ኮፍ ኢልካ እንተዳ ዘይክኢልካ ድማኒ ፈዓላ ጀንብ ብጎንኻ ደቂስካ ከለኻ ስገድ ኢሎሞ فإن عجز عن ذلك كله صلى على حسب حاله ገለ ሰብ ኣሎ ወላ ንጎኑ እውን ክኸውን ዘይክእል እንተዳ ኮይኑ ብሕቁው ደቂሱን ከለውን ክሰግድ ኣለዎ ማለት እዩ ፈተቁላህ መስተጣዕቱም ኣብዚኡ ረቢ ዘይፈልጦ የለን ረቢል ዓለሚን ኩነታትካ ይፈልጦ እዩ ድሓን ወላ ብጎንኻ ኮይንካ ወላ ብሕቁኻ ደቂስካ ከለኻ ስገድ በሃል ማለት እዩ نعم ولا تسقط الصلاة عن المريض ما دام عقله ثابتا ما دام عقلون أأمرون يفلت ألو انتدأ خوينو بتا زلوا كسجدي زلوا حتى لو سلاها بالإيماء انتدأ زي كيلون بروسو إنا قنعن إنا تابروسو ملكة اندا قبرون كسجدي زلوا لقدرته على ذلك مع النية بتا زخيلا نياني وقت ناي صلاة أخيلو بقى بتازخ إلى غيرو يسجد مالتيو ويومئ المريض المسلي جالسا في الركوع والسجود كوف انت دايلو خن تدقفوخ تا ركوع تا سجود قرب دنن اندابله يمالئن مالتيو ناي قدن سجود دي قبركا ناي قدن ركوع زي قبركا وين اي بهالني مالتيو ويجعل السجود أخفض من الركوع تا سجود زيادة كابتا ركوع زيادة نعم تحتي بالمالتيو نعم تا ركوع دماني كابتا ناي سجود لعل زبلت تخون فإن عاجز عن الإيماء برأسه بروسون كنقسقس زي كإل انتدأ خوينوين أو ما بعينه بتازلاته بتاتكألو بلبوين ركوع سجود الله أكبر يلو الحمد لله قرأ الله أكبر يلو سبحان ربي العظيم يبل سمع الله لمن حمد يبل لك كمتي بملو بتعنو خلو ركوع سجود زقبرو نياجيرو يسجد مالتيو ازي اتي صلاة أهل الأعذار دبلو رب العالمين عبدنا زشجرن زخبدنا يقبرلنا كل دينا يسريو لكن التأزز كاي نجر بتاتك عليك ختكبر يزلك بزوح سبالو مس حاممه ويزخون يكون نجاسة اب نفسه مستنكفو مو خطريو زيك انت اخوينو صلاه بو غيرو زترف يمسلو لا صلاه بتازل خاي اخات سجد تخيلك كغيرولك تخيلهم قيرو لي تبل اي تخالن دماني دقيرلك يبلكان ويون تزل خاي كونتا دي حجز انت اخوينو بتازل خايا وقت صلاة أخيلو دي هو خلاص انتاي سجدكم زهري تا زهر خات سجد تاي سجدكم عصري بتاس عصر خات سجد كل جزي مسربي بتاتك عليكا ندا سجدكا استغفاركا ندا جبركا كمون صلاة على النبي ندا جبركا اب كمزي كونتات مسربه ترخب كل خايتي رب العالمين زردي الكامالتيو ابز الدنيا زي دحر حمامين طعنالو
ከምዛ ኩነታት ዘለኻ እንተ ሰጊድካያውን ቀደዮ ኢኻ ኣይትበሃልን ኢኻ አልሐምዱሊላህ ሕጂ ጥዕና ረኺብካ ሕጂ ድማኒ ዝያዳ ናብ ረቢ ትቀራረብ ከምኡ ድማኒ ሱናታት ተብዝሕ ማለት እዩ እዚኦም አህሊ العلم ሰላት አህሊ الأعذار ኢሎም ኣብ ክታብቲ ናይ ፍቅሂ ዘንብርዎ ማለት እዮም ክቡራት ኣሕዋት ከምኡ እውን ሰላት المسافر ኣለና ሙሳፍር ዝኾነ ገያሻይ ዝኾነ ሎሚ አልሐምዱሊላህ ትመገሻ ረብ العالمين አፍክስዎ ቀደም ብግመል በአድጊ በእጋሮም እናተጓዓዙ ከቢድ ኩነታት ዝነበሩሉ ረብ العالمين ኣብቲ ግዜቲ አፍክስዎ ሙሳፍር እንተደኣ ኮይኑ ካብቲ ሰለዋት ዝጎድለሉ ኩነታት ኣሎ ጀምዕ ዝግበረሉ ቀስር ዝግበረሉ ሎ ማለት እዩ ወላውን ረብ العالمين እዚ ሕጅም ጽኢልና ደሎ አፍክሱልና ደሎ በብዓይነቱ መጓዓዚታት ገይሩልና ደሎ በአየር ድዩ በመርከብ ድዩ ወላውን ካሊ ዘይንፈልጦ ገና ረብ العالمين ويخلق ما لا تعلمون ኢሉ ደይንፈልጦ ክንዴ ነገራት ኣሎ ረብ العالمين ዓቅሊ ሂብዎ ንወዲ ሰብ ኣእምሮ ሂብዎ ነቲ ኩነታት ናይ ዱንያ ረብ العالمين ደፍኮሰልና ኣብዚ እዋን እዚ እውን እንተደኣ ገያሻይ ኮይንካ ብዝኾነ ይኹን ትጓዓዝ ኣለኻ ገያሻይ ዝብል ሽም እንተደኣ ኣለካ ኮይኑ እቲ ረብ العالمين ሩኽሳ ዝሃበካ ክትጥቀመሉ ትኽእል ኢኻ ማለት እዩ ولذلك علماء እንታይ ይብሉ في حكم القصر ሰላት بعد 4 ركعة زنبرت كل ركعة غيرك خسجد لا خلاف بين أهل العلم في مشروعية قصر الصلاة الرباعية للمسافر مسافر انت دا أخوينو بأير دي جيش بمركب دي بمكينة دي تراح دا عم منقده حلو دا أمبري قصر كتقبر جمع كتقبر يفك أدكايو قصر انتاي مالتيو تن 4 ركعة زنبرا كل ركعة سجدن جمع كان تاي مالتيو تن ظهرن عصرن مغربنا العشاء دماني بحنساب غيرك تسجدن تخيلي خوي جمع تقديم وجمع تأخير تقبر مالتيو وذلك ودليل ذلك القرآن والسنة والإجماع نايزي مرتعو انتاي انت دا تباهلو اب قرآن الكريم كمون اب سنة النبي صلى الله عليه وسلم كمون إجماع أهل العلم إجماع تتباهلو كلهم علماء دتسامع معلو مذاهب الأربعة بدحريهم دموت علماء كاب تابعين كندي علماء قالوا إجماع زقبروا ليو أب قرآن الكريم ربنا عز وجل وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إلو أب سورة النساء مبل 201 آية زلمالت وإذا ضربتم في الأرض أما قدي انت لعلكم كنكم فليس عليكم جناح دشجرن دصاقمن يبلكمن أن تقصروا الصلاة صلاة قصر كتسجدوا تخوليكم أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا تم كافرين زنبورو تم كحت زنبورو يشجروا من كم دماني يتصابوا لمن سلزنبورو أو كمونا بوجون تخدلوا كنتات سلزلو قصر كتقبروا يفقدكم يقولوا إذا أب سورة النساء دلا مبل 101 آية صحابانا نحدهم تزاريبهم حد صحابي متسن سيدنا عمر بن الخطاب يبلو يا عمر يبلو ربنا عز وجل كو إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إسبله حجيجن سلام أمان مجيء كما يدعتي جمع ويتقصر مسولو والله يا أخي بلو أنا دماني كم زن السخاد متسك حساب كوموس اللي دمتسأنن الرسول عليه الصلاة والسلام حاتيتي يوم أبجزي أمان سلام كقصر جمع اللو يا رسول الله مسولكم إذي رب العالمين تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته رب العالمين أبتشجر زنبورو له جزي يعني صدقة غير لهم دحاني له رب العالمين أفكسوا لهم زنبري حج دماني تذهبكم دماني ربي تصدق لكم دماني نعو تقبلوا ولا أمان سلام تخوني التمسافر زخوني سب قصر كجبر يخيليو إلهم رسول نجيرو مني إبل عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذن والقصر جائز في السفر أب سفر أما قشا خلخا قصر كتجبر بعد 4 ركعة 3 ركعة غير كسجدو يفك أدكايو في حال الخوف وغيره فرحية حلو تمنقد أمان يكون قياشاي تخوينكا قصر كتجبر يفك أدكايو
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام انتهى لهم لما سئل عن القصر وقد آمن الناس يا رسول الله لو مدى أسب أمان رخيبو إيو أبزا أمان كان قصر اللو ديو تاسلات سي بعد ركعة قلت ركعة اللو ديو مسولوهم صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته ويلهم فاقبلوا صدقته تا صدقة رب زهابكم تقبلوا وإلهم إذي أب رواية مسلم يركب مالتيو ولأن النبي صلى الله عليه وسلم وخلفاءه داوموا عليه النبي عليه الصلاة والسلام خلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر عمر عثمان علي إزياتهم كلاتهم أمان وين ترخيبون كله أما قشهم قصر يمزقبرون يروم وداوموا عليه بقادا بغطس على النت فعن ابن عمر ودمن سيدنا عمر رضي الله عنه تايبل إني صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرسول عليه الصلاة والسلام أما قشا مسؤوم كيدنير في السفر فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله كاب الدنيا كساب زفلي النبي عليه الصلاة والسلام أبزخونا مقشهم كقشهم كله ركعتين دا قبوري أمد سوق دنيرهم وصاحبت أبا بكر سيدنا أبو بكر وين تقعي زي إيبل فلم يزد على ركعتين حتى قبضه الله كساب رب خابز الدنيا زفليو ركعتين يسجد نيرو أما قشا إبل مالتيو ثم ذكر عمر وعثمان سيدنا عمر سيدنا عثمان ونذكرهم عبد الله بن عمر إزياتهم كلاتهم نتن رباعية نتن بعلت 4 ركعة كلت ركعة يمد سجدوا النيرو مغرب باي تغيرين أما الظهر والعصر والعشاء جن بعلت 4 ركعة زخنا جن ككلت ركعة يسجد مالتيو وروى أحمد عن ابن عمر مرفوعا إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته النبي عليه الصلاة والسلام يلوم كمتي رب العالمين نتحرام زخونة كتكل كولو زدليو ويدمان نتحرام نختفتسمو ربي دتسألو زخونة نتي دفكسلكم دماني نتي فوكس قبرلكم نتي زفكسلكم كتقوموا دماني رب العالمين يفتولكم وإلهم هذا من رحمة الله عز وجل إذي قرآن أحاديث كله زردأنا قصر كم زلو وأما إجماع أهل العلم كنتايلهم فالقصر من الأمور المعلومة من الدين بالضرورة قصر كم زلو أبدينا كابتي فلوت زخوني أب شرع زلو إيو ما نمسب دي سحتو كل سب دفلتو قصر جائزيو وقد أجمعت عليه الأمة أمة محمد دماني كلاتهم دماني أي إجماع كيروم يوم يجوز القصر في السفر لهم وعلى هذا فالمحافظة على هذه السنة والأخذ بها الرخصة أولى وأفضل من تركها نتربي زفكو سلنا نعو أبتكبار كتوعلون كلها السوي بلد أنا سي ملو تسقود كدو يحايش أجرو ولاتين ربي رخصة ذهبني ربي زفك أدلنا تن 4 ركعة أب سفر كل ركعة تسقد كون نزبل لا أب سفر انت أخوين كاسي كل ركعة تسقد كلها نسي تزبلت يبلو علماء قال يومين مكروه ملوك تسقد دبلوين هلو مخنياتو يبلو شدة مداومة النبي صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام بقصال النتيوم ازي قصر ازي أبسلات زتك أمولو زنبورو وأصحابه كمون صحابة النبي صلى الله عليه وسلم على هذه السنة وأن ذلك كان هديه المستمر الدائم ازي كحادة كابتي من قدي ناي رسول عليه الصلاة والسلام زنبر يمالتيو إذن كابتي كفلت دلو أبزنا قصر دماني في تحديد الصلاة التي يجوز فيها القصر أينوت صلاتين قصر دفك أدن نزبل دماني الصلاة التي يجوز فيها القصر هي الصلاة الرباعية تنبعلتي 4 ركعة زنبرائن قصر دفك أدن وهي صلاة الظهر والعصر والعشاء
زين 4 ركعة السجدة زين ككلت ركعة جركا تسجد مالتي ولا تقصروا صلاة الصبح ولا المغرب إجماعا صلاة الفجر ركعتين كم دلاتا كم دمان صلاة المغرب دماني 3 ركعة كم زلاتا إزي إجماعا مالتي لفعله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من بعده صحابة كم وين النبي عليه الصلاة والسلام زقبروا زنبوروا قصر إزئيو ولقول عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه انتهى يقولوا فرض الله الصلاة على لسان نبيكم رب العالمين بملحسنا رسول عليه الصلاة والسلام جيرو فرض جيرو الكومي الصلاة فرض الله الصلاة على لسان نبيكم في الحضر 4 أب مجشاب زي تخونلو 4 ركعة وفي السفر 2 أما مجشاد ما كلت ركعة إلهم فدل على أن الرباعية هي المقصودة قصر أب صلاة له أب مسافرين كنبلن كلنا أتاتدلي دلا أب تنسلست وقت مالتيو زهري عصري كومو دماني العشاء مالتيو طبعا علماء أمو مقشا أينائت مقشا نزبل حد السفر الذي تقصر فيه الصلاة كند من تاين ترى تقعيس كائو مسافر زبهال إلهم طبعا يوم وليلة حد معلتن ليتن تقعزو حانت جمل نسيئتي قصر فوق أديلهم أما علتنا بليتن دماني تقعزو دماني مسرأي وعلماء درجة 85 كيلو يخون لهم بزعبازون إن شاء الله بدمت بزيادة هنرئينا وصلى الله وسلم على نبينا محمد